أعزائي المشاهدين والمتتبعين، نتمنى تكونوا بخير في أحسن الأحوال، ونتمنى لكم صحة جيدة أينما كنتم في هذا العالم. الخدمة ديال اليوم هي واحد المختبر بمدينة الدار البيضاء سميتو مختبرات صيدلية بوتشي، تعلن توظيف عمال وعاملات opérateur opératrice في مختلف التخصصات. المهم دابا غادي نمشيو نشوفوا الاعلان وغادي نمشيو نشوفوا الشروط، والناس اللي متوفرة فيهم الشروط الله ييسر ليهم، وان شاء الله تكون هذه الخدمة من الحظ ديالهم. اعزائي المشاهدين، كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الاعلان ديال المباراة. غادي نمشيو نهبطوا لتحت باش نتعرفوا على الشروط وطريقه التسجيل في هذه الخدمة، واللي متوفرة فيه الشروط الله ييسر ليه. كيف ما كتشوفوا معايا profil recherché عندنا vous avez un bac plus 2، عندك دوك bac plus 2 dans une spécialité scientifique ou technique، يعني يكون عندك bac plus 2 scientifique ولا dans une spécialité scientifique ou technique، vous disposez d'une expérience d'au moins un an dans un poste similaire، يعني تكون عندك الخبرة في واحد المختبر ولا في الصيدلية ولا المهم في شي poste من هاد كيشبه لهاد les postes، ولا في السبيطار، ولا مش كان عندك شي خبره قل من شهر، يعني اقل من عام عفوا. هادو هما الشروط اللي متوفرين. الا كانوا متوفرين فيكم هاد الشروط، يعني غادي نصيفطوا ال CV ديالكم لهاد الايميل اللي كاين هنايا. ها هي: merci d'envoyer vos candidatures à l'adresse email suivante. يعني الناس اللي متوفر فيهم الشروط يصيفطوا هنا ال CV ديالهم، يقادوا ال CV، يديروا فيه التصويره ديالهم، يقادوا les informations، وان شاء الله يكون خير. هادشي اللي كاين بخصوص هاد الخدمه. غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، وغادي نسكريني لكم حتى الايميل نخلي لكم في صندوق الوصف. الله يسر الجميع، دمتم في رعاية الله والى اللقاء.